في رمضان كريم. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم تلقاكم في احسن الاحوال. بشركم مبروكه، دخل عليكم الصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم جبتها البنات اللي عندهم مشكل ديال الفروه ديال الشعر، مشكله ديال القشره، مشكله ديال الحكه، وكذلك مشكله ديال الرائحه الغير المرغوب فيها اللي كتكون في الشعر. كنتو اول مره كتشوفوا لاشين ديالي، مرحبا بكم في قناه بيزل غلامور. ما تنساوش سبسكرايب، اشتراك، وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجميع فيديوهاتي. بالنسبه للمشتركين القدام اللي ما كيتوصلوش فيديوهاتي، ما عليكم غير تحيدوا تفعيل الجرس وتعاودوا تفعلوه من جديد، وعلى لو بروميير شوا ديال لا كلوش اللي فيها دوك جوج شريطات هكا في الجناب. الوصفه ديال اليوم فهي وصفه طبيه وعباره على العشبه اللي مذكوره في القران، ودارت عليها عده ابحاث وثبتت الفعاليه ديالها في التطهير ديال الجلد، وخصيصا اليوم غادي نتكلموا عليها في تطهير الفروه ديال الشعر وعلاج الحكه والقشره وعلاج الالتهابات الجلديه والفطريات اللي كيتصاب بها الشعر. خصوصا دابا ملي كيبدا يسخن الحال كتبقى هاد البلاصه هذه كينوضوا فيها واحد الحبيبات رقيقين وكيديرونجي. هي صالحه حتى للرضع ولا للاطفال، كذلك ما عندها حتى شي تاثير ولا شي ضرر. والخاصيه اللي عجبتني فيها بزاف هي انها كتمنع اولا كتاخر ظهور الشيب المبكر. تعتبر من بين النباتات القويه في التخلص من البكتيريا وتطهير الفروه ديال الشعر، وكتقضي على المشكله ديال الحكه والمشكله ديال القشره بصفه نهائيه. نعطيكم 3 ديال الطرق اللي تستعملوا فيهم هذه الوصفه هذه. الوصفه الاولانيه فهي سهله وبسيطه وممكن على انكم ديروها في جميع الاوقات، ما كتحتاجش منكم وقت كتير ولا شي مكونات اللي هي ما متوفراش. فقط غادي ناخذوا الاوراق ديال الريحان اللي هما هادو. واحد التوضيح البنات، الريحان اللي شفتوه عندي هنايا كيدير واحد بحال الكريكيبات، كيكونوا اللون ديالهم موف مغلوق، وهادو الحبيبات ديالو ها هما دوا البنات. باش الا كنتو غاديين تشريو تفرقوا بين الريحان وبين الحباق وبين اعشاب اخرين. ها هما دوكا البنات. غتاخدي منه واحد الكميه وطحنيها حتى تحصلي على بودره على هذا الشكل. هاد البودره البنات غادي ديروها في واحد الحكيك وغادي تديوها معكم للحمام. غادي تضيفوا عليه الماء اللي يكون سخون وتخليوه لمده ديال 5 ديال الدقائق. وهذاك الماء اللي مخلط مع الريحان اللي غتحصلوا عليه هو اللي غادي تضيفوا ليه الشامبوان وتغسلوا به الشعر ديالكم مع تدليك الفروه. استخدموا لا مشطه لا حتى شي حاجه، دلكوا تقريبا شي 3 ديال الدقائق وغسلوا بالماء الفاتر باش تحمي الفروه ديال الشعر ديالك، وكذلك تحمي الشعر ديالك من التساقط ومن الاضرار ديال الشامبوانات والتعرض ديالو للشيب المبكر. خاصك تختاري شامبوان اللي يناسب النوعيه ديال الشعر ديالك. هذه هي الحاجه الاولانيه. ثاني حاجه خاصك تاخدي شامبوان اللي يكون خالي من السيليكون البنات. السيليكون اللي داير فيكم خبله، كتقولوا هاد الشامبوان رطب ليا شعري، ولكن ما كتقولوش علاش رطب ليا شعري. كاين شي مكون اللي هو اصطناعي غادي يكون كيرطب الشعر وما عنده حتى شي اضرار. فدوك الزيوت السيليكونيه اللي كتكون في الشامبوانات هي اللي كتعطي داك المفعول ديال الشعر رطب والشعر ليس ومطلوق. وهذا النوع هذا ديال الشامبوانات كيحماقوا عليه البنات اللي عندهم شعر جاف اولا شعر متقصف. البنات حاولوا ما امكن ديروا الوصفه الطبيعيه وتبعدوا على الشامبوانات بجميع انواعها الا كان فيها السيليكون. وإلا لاحظتوا دابا حتى في الاسواق ولاو كيوفروا من نفس الماركه، حتى الماركات اللي ما كانش متوفر عندهم هذا النوع اللي بدون سيليكون ولاو كيوفروا شامبوانات بدون سيليكون، لان عرفوا الناس وعاو. الناس ما بقاوش باغيين شامبوانات اللي عامرين زيوت سيليكونيه وعامرين ملونات. وإلا لاحظتوا ها نتوما هاد الشامبوان هيربل ايسنس كانت في الاول دايره شامبوان بالسيليكون وكذلك بلي كولورون. دابا دارت لنا شامبوان زيرو سيليكون زيرو كولورون اي غلوتين، يعني ولاو عارفين على ان غادي يشري المنتوج راه غادي يتفقد، غادي يشوف مزيان ويقرا المكونات. وهاد العاده خصها تولي فيكم، يعني الطبيعه. اون فوا تشدي اي منتوج اي حاجه بغيتي تشريها تقلبيها تقراي لي زانغريديون، تقراي هنايا شنو مكتوب. اون فوا تلقاي السيليكون حتى اختي الشامبوان وبدلي سيري شوفي شي حاجه اخرى. واخا تكوني مولفه عليه واخا تكوني كديريه وكيعجبك، فالصحه ديال شعرك اولى من هادشي كامل، لان غتهناي من التساقط ديال الشعر، غتهناي من الحكه في الفروه ديال الشعر، كذلك غتهناي من الشيب المبكر ومن بين الاخطار ديال الشامبوانات اللي عامره بالسيليكون وعامره بالملونات، وكذلك اللي فيها السلفات بزاف بكميه كثيره، يعني اللي كترغوي بزاف. فهادو كيكونوا
من الشامبوانات اللي كتسبب الشيب المبكره. ما تنقولش انهم تيديروا الشيب سور بلاص، راه ا لون تيرم. هاد الطريقه غتخلصكم من القشره ديال الشعر، غتخلصكم من الحكه، وغتخلصكم من الريحه اللي كتكون في الشعر الزفوريه او اللي تنقولوا ليها ريحه القنه. والفوائد ديال الريحان راه هضر عليهم الدكتور، الفوائد عليهم بزاف ديال الاطباء اللي مهتمين بهاد المواضيع ديال التجميل كذلك ديال التغذيه. بحثوا في الانترنت وغادي تاكدوا من الصحه ديال الكلام ديالي. وانا عن تجربه الشعر كيبقى كيبري والريحه زوينه وما كاين لا حكه لا قشره لا حتى شي حاجه. الطريقه الثانيه هي اللي غادي ندير اليوم وحتى هي زوينه البنات بزاف بزاف بزاف. غادي ناخذ الريحان اولا هاد المدقوق ديال الريحان، طحنوه في مولينكس، دقوه، المهم نتوما واللي بغيتو. غادي ناخذ الغسول ومن لا يعرفه. الامهات ديالنا ترباو بالغسول وحنا كنعرفوا المنافع ديال الطين المغربي اولا الطمي. دابا ولا في البلدان العربيه تبارك الله ما شاء الله حتى هما كيتهافتوا عليه وكيشريوه ولا معروف وبكثره متواجد. الطين المغربي فيه معادن اللي زوينه مفيده للصحه ديال الشعر، مزيانه لو كوير شوفولو، مزيانه للجلده ديال الشعر، كتصححها، كتعطيها واحد القوه. المسامات كيتسدوا البنات اللي كيطيح لهم الشعر، وخصوصا البنات اللي عندهم الشعر الدهني، وكيعادل البي اش في لو كوير شوفولو، يعني الشعر ما كيبقاش دهني. والا كان كذلك الشعر جاف فهو كيتلين وما كيبقاش جاف. وهذا كنقولوا ليه ديمالور طبيعي. هذا هو الملين ويلي الملين الطبيعي ديال الشعر ديال بكري ديال زمان. غادي ناخذوا القياس اللي غادي يكفينا الشعر ديالنا. فانا غادي نخلط هنا الغسوله البنات. انا راه كناخذ غير هذا الخضر، ماشي هذاك المسقي، غير هذا العادي هو اللي كنخدم به. هذه كديروا قيله شي 7 ولا 8 ديال الدراهم وكتدي بزاف. المهم غادي نضيف عليه الماء اللي يكون غليان حتى يتغطى ليا. عرفتوا البنات على ريحه في هذا الريحان سبحان الله، هو كيرغوي سبحان الله العظيم. هو راه منظف، هو بوحدو منظف ومطهر للشعر. غنخليهم تقريبا واحد 10 حتى 20 دقيقه حتى يطلقوا المنافع ديال بعضياتهم في بعضياتهم. من مورا ما غادي نكون نظفت الفروه ديال الشعر ديالي بالشامبوان. المره الاخرانيه هي فاش غنطبق هذا الخليط على الجذور ديال الشعر وغندلك الفروه ديال الراس، وغادي نطبقها كذلك على الاطراف ونجمع الشعر ديالي ونخليه يتغبوزا تقريبا 15 دقيقه. عاد من بعد غادي نغسلو بالماء الفاتر، وهكا غتكون هذه هي اخر حاجه حطيتها على الشعر ديالي. ومع الاستعمال المتكرر فهي كتغوطاردي كتاخر الظهور ديال الشيب. الطريقه الثالثه هو انني غادي ناخذ الشامبوان ديالي وغادي نضيف منه واحد شويه على الخليط. هاد الطريقه هذه كتخليني من انني نحمي الشعر ديالي من السلفات اللي كيكون بواحد الكميه كثيره في الشامبوان. فهو متواجد في اي نوع من الشامبوان الا الشامبوانات الغاليين فكاين بديل ديال السلفات. المهم كاين وبتركيبه مختلفه. هنا هاد الشامبوان هذا فيه السلفات، ولكن مع هاد الوصفه هذه فشعري ما كيتضررش لا ما كيكونش اغريسيف على لو كوير شوفولو. ملي كندير شامبوان على هذا الخليط هذا كنحس به تنفخ شي شويه، كيولي فحال شي اون كريم سوفلي، شي كريم منفوخه. بطبيعه الحال حتى كنكون نظفت الفروه ديال الشعر ديالي، يعني تنكون درت لا بروميير كوش، عاد كندوز للتطبيق ديالها وكنخليها على شعري 2 3 مينوت با بلوس، حيت فيها الشامبوان والشامبوان ما خصوش يبقى بزاف في الشعر. اي بي كنغسل بالماء اللي تيكون فاتر اولا تيكون دافي. فوالا هادو هما الوصفات ديالي البنات، جربوهم وردوا عليا الخبر. غير البنات نتمنى على ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. تجربوها وتكتبوا لي في التعليقات النتيجه كيفاش خرجت معكم. واحد الملاحظه بسيطه بالنسبه للبنات اللي الشعر ديالهم جاف، عندهم الشعره شي شويه واقفه اولا الشعر خشن، ما تنساوش على ان مورا لا دوش اولا مورا ما تغسلوا الشعر ديالكم ترطبوه من الاطراف بشي شويه ديال زيت الكوكو اللي تكون طبيعيه، ما ديروش البنات حتى شي زيت اولا شي سيروم اللي اصطناعيه. ونتمنى ان شاء الله لا فيديو توصلها لاكبر عدد من اللايكات، وما تنساوش راكم عزاز عليا بزاف. وهكا كنقول لكم تبقاو على خير، باي باي.